البنات، اليوم ليدل جاب لكم des doudounes franchement à petit prix. غادي نوري لكم كلش. شوفوا، des doudounes غير ب 9 اورو. غادي نوري لكم كلش، جاب للرجال وجاب للنساء. غادي نبدا بالنساء. شوفوا، هذوما راهم كاين من ال S حتى ال XL. Donc هذوما راهم دايرينهم تخفيضات، راهم دايرينهم غير ب 9 euros au lieu 17,99 euros. راهم فيهم les couleurs، فيه ال rose، فيه ال vert وفيه le bleu. ثاني كاين اللي فيهم capuche وكاين اللي ما فيهمش، راهم دايرين لهم promotion غير ب 9,99 euros. Donc شوفوا، كاين اللي عندهم ال col تاعهم طالع حتى الفوق وكاين اللي عنده capuche. المهم كاين الوان وكاين اشكال. Sinon عندنا هذوما ما عندهمش les manches، هذوما راهم sans manches، راهم دايرين لهم ثاني 9 اورو 99. فيها خضراء وفيها noir. عندنا ثاني هذه هي la couleur. Donc هذه هي اللي كنت نقول لكم كاين فيها la capuche. شوفوا، هذه فيها la capuche وفيهم الالوان. اللي بغات الالوان راهم فيهم الالوان، كاين فيهم الصفراء ثاني. Donc هذوما كامل راني نوري لكم دوكا فيهم دايرين لهم 9 اورو و99. غادي نوري لكم ثاني. شوفوا، كاين مخاطفه عليهم. شوفوا هنايا. Donc هذوما راهم دايرينهم 13 اورو. فيهم زوج الوان، فيهم soit هكا في الكحل ولا في البيج. جاية روعه البنات. وشوفوا les tailles كاين فيهم خير ربي. وشوفوا الناس راهي تتخاطف عليهم. شوفوا، وعندنا حتى الرجال راهم دايرينهم غير 9 اورو و 99 اذا بغيتو تشرو تهدو. Donc فيهم الالوان ثاني. عندكم في الكحل، زرق، فيهم كامل الالوان البنات. وفيهم شوفوا les manches تاعهم اللي جايين هكا وكاين les manches تاعهم اللي جايين. غادي نوري لكم وفات هذا le bas جاي هكا وال manches جاي هكا، جايين مزمنين. Donc هذه ثاني راهم دايرينهم 9، هذوما راهم دايرينهم، لا، هذوما راهم دايرينهم 11 اورو 99. Donc هذوما راهم دايرينهم 11 اورو 99. فيها ال bleu وفيها هاد la couleur. Franchement هذايا franchement elle est magnifique، elle est légère و elle est chaude البنات. هذايا ثاني عندنا هذا le style، هذايا طويله. Donc هذه هي la veste، راهي طويله. راني نشوف راهي طارو كامل بهم، ما بقاش فيهم. هذوما راهم دايرين لهم ثاني 9 اورو 99. Donc كامل راني نشوف كامل les doudounes اللي راهم حاطينهم هنا راهم دايرين لهم كامل 9 اورو 99، à part هذه اللي راهم دايرين لهم 11 اورو 99. عندنا هذوما des chaussettes pour travail. Donc راهم دايرين لهم فيهم 3 paires de chaussettes، راهم دايرين لهم 5 اورو. في ليدل راهم دايرين لهم 5 اورو، فيهم 3 paires de chaussures، de chaussettes pardon. مع arrivage تاع ليدل. Donc côté voiture عندكم هذايا باش تغطيو ال pare-brise تاعكم soit على ال froid ولا على le chaud. Donc هذا راهم دايرين لهم 2 اورو 99. عندنا يا une visseuse، هذه la visseuse راهم دايرينهم 79 اورو 99. Donc هذه هي pour les pneus تاع les voitures، حاجة يعني كيما نقولوا rigide اللي bien sûr اللي تسحق. Donc هاد la visseuse راهي sans fil، راهي visseuse sans fil. Donc اللي بغات راهم حاطينهم في ليدل. عندنا هذوما les caches pour les voitures، راهم دايرين لهم هذوما les bâches، هذوما راهم دايرين لهم 13 اورو 99. Donc هذه هي bien sûr دوكا زعما على الجليد وكامل اللي بغى يغطي complètement sa voiture. Donc voilà، واللي عنده زوج voiture ات وبغى يخبي وحده. Donc voilà، عندنا هذوما pour aide pour démarrer. Donc هذوما راهم دايرينهم 49 اورو 99. عبالكم مع الشتا والبرد والجليد كامل des fois la voiture elle veut pas démarrer. عندنا des tapis، donc راهم دايرين لهم وشنو هاد les tapis البنات en plastique، ماهمش جايين زعما بالوسمو، راهم universels وراهم دايرين لهم 7 اورو 49. عندنا هذوما des kits ثاني pour les voitures. Donc راهم دايرين لهم le prix تاعهم ما كاش. المهم هذوما جاب ربي نسيت le prix، شفت في ال catalogue mais j'ai oublié. هنايا ماهمش حاطين le prix تاعهم، ماهمش حاطين ال prix تاعهم. ثاني عندنا les casques pour les motos. Donc اللي راهم دايرينهم promotion، راهم دايرينهم 16 اورو. لا، شوفوا هذه la clé، هذه la clé دايرين لهم 16 اورو. وهاد casque pour les motos، donc هذايا y a pas le prix. Donc عندنا هذوما les outils تاع les. ال bricolage ثاني راهم دايرين لهم. هذه باش تكوبيو les bordures تاعكم 27، 24 euros. Donc voilà، عندنا هذوما ثاني c'est des kits pour les voitures، donc راهم دايرينهم 13,99 euros. Les tapis، هذه باش تعمري بها la batterie externe. Donc هذه اذا عندكم application Lidl تولي لكم 50 euros، donc 49,99 euros. Donc هذا هي كامل ال arrivage اللي كاين هاد السمانه في Lidl. Sinon عندنا هذوما ثاني pour la voiture. هذوما يعني هذوما كامل، هذا، pardon، هذا c'est mini aspirateur pour la voiture. Donc هذا c'est mini aspirateur، راهم حاطينه 20 اورو. وعندنا ثاني هذوما ثاني c'est une batterie pour la voiture، c'est une pompe، pardon، هذه c'est pompe à l'huile، راهم دايرينهم 9 اورو، راهم دايرينهم فيهم تخفيضات. وهذا باش تغطيو اذا كان عندكم moto تاعكم تغطيوه، il est à 9 euros. وعندنا هنايا des petits outils ثاني qui sont en promotion، donc راهم دايرينهم ب 9 اورو. وعندنا هذه pour ال secours، donc هذه باش تخليها في la voiture تاعك، on sait jamais كاين جرح ولا كاين كشما حاجه. Donc هذه c'est un truc de secours، راهم دايرين لهم promotion في Lidl 5 euros. عندنا des lampes LED هكا 6 اورو. حاطين ثاني هذوما les bandages compresses، راهم دايرين لهم 1,29 اورو. شو عندنا ثاني؟ هذوما ثاني les bandages، هذوما كاملهم دايرينهم 1,29 اورو. هذا يا couleur واحدة اخرى pour la moto. عندنا des tapis وحده اخرين، هذوما pardon، هذو ماشي des tapis، هذوما باش تحطوهم على le siège تاعكم في la voiture. هذوما راهم دايرين لهم كيما كنتو تشوفوا 8 euros. Sinon عندنا هذا يا البنات باش تحطوه في la voiture تاعكم، donc هذايا راهم دايرين لهم 10 euros. Donc جاي هو وال chargeur تاعو كامل. وعندنا ثاني هذايا، هذا c'est un support clé USB، هذا راهم دايرين لهم 4,99 اورو، وهذايا راهي دايرين لهم 9,99 اورو. على les fruits légumes في Lidl، عندكم 2 كيلو تاع les carottes، راهم دايرينهم 1,89 اورو 98، راكم تشوفوا. عندنا les avocats 3، donc دايرينهم 1,79 اورو. ودايرين des promotions على les poireaux، راهم دايرينهم 2,39 اورو، ناقصين لهم 20%. Donc راهم دايرين لهم 2,39 اورو، تلقى فيهم كيلو ونص. Donc كيلو ونص تاع les poires، franchement c'est pas cher. و les pommes de terre، donc هذا راهم دايرين لهم 1,99 اورو وفيهم كيلو ونص. هذو هما les promotions، donc اليوم حاطينهم على الدخلة هكا باش نوريكم اللي بغات les promotions اللي بان راهم دايرين 1,99 اورو. Courgettes en vrac هكا راهم دايرين 2 اورو، 1,99 اورو. شي ثاني راني نوري لكم حاجة اخرى، les tomates راهم دايرين لهم 2 euros en vrac. Les oignons راهم دايرينهم 1,79 اورو.